السلام عليكم البنات ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت لكم باش نبارطاجي انا وياكم واحد لاغوست ديال الرغيف بالحليب كيجيو طيبين، والبنات اللي بغا يديروهم بالنسبه للبطبوط معمر هادو راه كيجيو زوينين، كيبغي كيجيو مهوبين من الداخل. كنحتاجو ليهم الكاس ديال الماء، كاس د العنبه ولا شي كاس اخر، المهم نديرو نفس العبار، كاس ديال الحليب، كاس د الماء دافي، كاس د الحليب دافي. شوف كيبان لكم. المهم درت كاس د الماء وكاس ديال الحليب. غادي نديرو معلقه كبيره ديال السكر، معلقه سنيده كبيره. نحتاجو الخميره، معلقه كبيره د الخميره، البنات الخميره على حسب الجو اللي عندكم. وكنحتاجو الكاس نفس العبار ديال الفينو. صافي هادشي اللي غادي نديرو، غنشدوه نخلطوه هو الاول. خلط لينا مزيان هذاك الدقيق مع الخميره والسكر. بغيت ديروا لها البنات في المولينكس ديروه غير بيديكم في شي بانيو ولا شي حاجه، كتخلطوهم وكتخليهم واحد شي شويه يرتاحوا واحد 10 ديال الدقائق. غندير عليهم واحد الزيف انايا ونخليهم واحد 10 دقائق ونرجعوا من بعد. صافي البنات انا رجعت من بعد ما داز ديك 10 ديال الدقائق وداك الخليط. المهم كيكون ارتاح هاد الخليط ديالنا. غنشوف واش كيبان لكم. ملي كدوز 10 ديال الدقائق صافي كنبداو نزيدو الدقيق. انا البنات غادي نعبر بالكاس باش عبرنا باش نوريكم شحال هزيت ديال الدقيق. غادي ندير بعدا الكاس الاول، غادي نوجد الكاس الثاني، وغادي نبدا نعجن العجينه. الثاني تا هو غادي نبقى نزيد في الدقيق لان البنات جاري مازال باقا العجينه جاريه. العجينه ما كنخليوهاش جاريه، ما كنخليوهاش قاصحه، كتكون بين وبين. انا غادي نوريكم نخرجها. صافي غادي نخليها كتبقى تتعجن حتى تتجمع، حتى تخرج عليا واحد الكره صافي تجمعات، مبقاش خاصها الدقيق. وغنقول لكم شحال هزيت ديال الدقيق ونتلاقاو باش نديرو العجينه. صافي البنات كتبان لكم العجينه ها هي بدات تتكور. غادي نزيدها باقي واحد شويه ديال الدقيق باش تجمع ونتلاقاو. شفتوها راه كتبان خفيفه، ولكن انا غادي باقي نزيد. دابا وصلت للكيسان وربع. صافي البنات ها العجينه ملي حيدتها نزيد ندخل فيها واحد شويه، ما خصهاش تكون تتلصق كي كاينه دابا كي دايره دابا. نزيد لها واحد شويه ديال الدقيق.
انا غادي ندخل كاع هاد شويه وصافي. صافي البنات شفتوا العجينه كي تتجي، كتجي تتلصق في اليد ولكن ما كتجيش قاصحه رطبه تتبعنا. ها صافي انا غادي نشكل البنات دابا، غنشكل كويرات بالحق ما غاديش ندير الدقيق البيض، غادي نجيب واحد شويه د الفينو باش ما يقصح ليناش العجينه. ما غاديش نخليها ترتاح. داكشي اللي قلت لكم البنات، اش بقى لي من داك الكاس الرابع، بقى لي واحد الربيع ولزات لي تقريبا 3 د الكاس، ماشي الكاس كامل البنات اللي عبرت، هزات لي 3 د الكيسان وتقريبا ونص ديال الدقيق. صافي البنات انا بديت نشكل الكويرات، بغيتوهم صغار غديرهم صغار، انا غنديرهم واحد شويه كبار. هانتوما تتجي ساهله ما كتلصقش. غادي نحاول. صافي البنات انا نقصت شويه باش يخرجوا ليا 7 رغيفات في داك العبار اللي عطيتكم. غادي نبداو نقرصوهم. انا البنات بعض المرات ما كنخليش الرغيف يخمروا عاد تنطيبهم، كنخليهم يتستراحوا واحد شويه تستراح العجينه، كنحيد منها داك الهواء ومن بعد كنبدا نقرص ونطيب. دابا مع ما خليتها شويه ارتحت غادي نبدا نقرص ونخليهم يرتاحوا. غادي ندير واحد الزيت ونديرهم يرتاحوا واحد شويه. صافي البنات من بعد ما حيدنا العجينه خليتها تحت واحد 5 دقائق كنشكلوها. انا البنات داك القياس اللي درت خرج ليا واحد 7 ديال البطبوطات. البنات انا نسيت ما قلت لكم الملحه في العجينه راه ما كنديروهاش في الاول، كنديروا داك الخليط د الحليب والماء والخميره كنضربوه بوحدو حتى ملي كيتستراح واحد 10 دقائق. وكنبغيو نزيدو المقادير الاخرين، اللي كنبغيو نزيدو المقادير الاخرين كنبغيو نزيدو الدقيق البيض اللي كنديروا الملحه. صافي كنقرصوها. العجينه راه رطيت باغا دغيا تتقرص. صافي ما نخليوهمش غلا نقرصوهم نيت بحال هكا صافي. وغادي نحطهم على جنب ونعاود نخليهم يرتاحوا واحد شويه. خلوهم واحد يخمروا واحد شويه. كي قلت لكم البنات قلتها في الاول ديال الفيديو، انا الا خليت العجينه ارتاحت وما عنديش الوقت فاش كنبدا تنقرص كنطيب الرغيف ديالي كيجيو مزيانين زعما ما كيكونوش ما خامرينش. ولكن دابا انا بما انني ما خليتش العجينه ارتاحت مزيان غادي نخليهم يرتاحوا هما واحد شويه يخمروا. صافي البنات انا غادي نكمل بحال هكذا، نكمل العجينات ديالي كاملين نخليهم يخمروا ونرجعوا باش نشوفوا الطياب ديالهم. صافي رجعت لكم البنات من بعد ما خلينا الرغيف ديالنا خمروا. انا البنات كي قلت لكم هذا الرغيف قرصتهم مزيان حيت انا بغيتهم يجيو خاويين من الوسط، هما كيتنفخوا. هما دابا من الاحسن هادو ديرهم الا كنتو ديروا فيهم العماره، انا حاجتي بهم يكونوا خاويين من الوسط ولكن بيتهم كبار. صافي غتبدا واحد شويه تشد في راسها، غادي نقلبها غادي تشوفوا كي تيجي. صافي البنات ملي كتشوفوها كتبدا تنفخ بحال هكذا كنهزو واحد انا كنهز هذاك البابي ديال الماكله غتنبقى نوريك فين بدات كتنفخ على الجنب.
صافي كنتسناو على هذا تنفخ مزيان. تقدروا ديروا بهم البنات بانيني هادو الا بغيتو، ما طيبوهمش بزاف، تخليوهم بحال هاد الجلد وتحيدوهم وديروا فيهم العمارات اللي يوجدوا ويجيو زوينين حتى هما. يبدل بهم الواحد كتبقى افكار. صافي كنعاود واحده اخرى. هانتوما كتجي كيجيو خاويين. هانتوما شوفوا كتهلوها البنات، كيجيو خاويين من الداخل، كيجيو رطيبين. صافي البنات ندير حتى غير واحده اخرى كي قلت لكم تشد في راسها كنقلبوها. انا البنات ديجا هاد الرغيف درتو قبل رمضان، درتهم صغار وحليتهم وكونجليتهم. صافي البنات جيت باش نوريكم كيفاش كتيجي. ها هو تيجي خاوي من الداخل وكيجي رطيب. نخليكم البنات هاد الساعه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.